خوتي، كي صبحتوا؟ مزيانين، بخير، هانيين، كلشي مزيان. نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، والعواشر مبروكه باش ما تمنيتوا ان شاء الله للجميع. اليوم ان شاء الله كما عرفتونا حنا جينا البلاد، عيدنا مع الوالدين نهار الثالث العيد. دابا ان شاء الله غنمشيو عند واحد السيد يعني هو عزيز علينا الصراحه، وتا هو تبارك الله القناة ديالو ما شاء الله كيكون عنده محتوى جبلي اصيلي 100% واعر. ونتمناو من الله سبحانه وتعالى نلقاو ديك ال youtubers في الدار هو والمرا ديالو، ولكن ماشي على يعني كما كنقولوا حنا على غفله، يعني ما قلنا له ما حتى شي حاجه، بغينا نعملوها له مفاجاة ونلقاوه واش كاين في الدار ولا لا. نتمناو من الله سبحانه وتعالى نلقاوه في الدار. نضربوا شحال د الطريق باش نوصلوا حتى لعنده ان شاء الله يا ربي. نطلبوا الله سبحانه وتعالى يسر الامور للجميع. هاد النهار برودة تبارك الله صراحة، داكشي علاش ما جبتش الشاشية، فهمت وتصدمني انا. نتوما خوتي شداتنا الشتا تبارك الله، الشتا الصيف والشتا بالمعقول تبارك الله. لقيتونا مخشيين تحت واحد الزيتونه، شو تبارك الله الجو كيفاش مضبب. ها نتوما خوتي باقي لنا هاد المسافة كاملة، غنمشيو حتى لهنا ان شاء الله باذن الله. وضربنا عرفتي شحال ديال الطريق، خرجنا في القيله وشبرتنا الشتا، جازو علينا جوج د الفصول، ها القيله ها الشتا، ياك عادل. الصباح زوين تبارك الله اخوتي والله. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير هانيين، الصحة لاباس، كلشي مزيان، اموركم هانيه. هانتوما الاخوان دابا وصلنا للواد، هذا هو الواد اولاي، يعني كيتسموا عليه الواد اولاي. الواد هذا ان شاء الله ما غاديش يبقى، يعني الواد هذا ان شاء الله باش يجي فيه السد، يعني تشوفوا هذه المسافة كاملة غيجي فيها السد، يعني هادشي كامل الدوار كامل تقريبا النص غادي يمشي فيه. هذا هو الواد اولاي. الواد هذا نهار اللي كطيح الشتا وكيحمل مزيان، يعني كيجي من الطرف للطرف، يعني حتى واحد ما كيهضرش مع شي واحد. ولكن دابا ما كتجي الصيفية كيبقى فيه شوية د الماء، ولكن ما كيوصل شهر 7 صافي كيحبس ما كيزيدش. يلاه السلام عليكم. برافو. يلا عديك اطلع من الفوق من الفوق من الفوق من الفوق من الفوق من انت معاك. سير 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 مزيان مزيان. ايوا انت وصلتي للواد وعديتي. هانتوما خوتي هذا هو الواد ديالنا، الواد اولاي كما سبق له شرح لكم عادل، غيكون فيه السد ان شاء الله. وبالنسبة للواد هو اللي كيفرق بين هاد السيد اللي غنمشيو لعندو حنا لان هو ساكن على اليمين ديالنا حاليا، والدوار ديالنا اللي كيفرق على اليسار، بحال اللي نقولوا هنا جات هي النقطة الوسط. ونطلبوا الله تعالى ما يكونش ضربنا هاد المسافة كاملة على الخاوي. الصراحة راه ما حسباش بالضبط شحال من كيلومتر، ولكن راه الطريق طويلة تبارك الله. وعيت اخوتي لا اله الا الله، هادشي عال الحال مبرد هكا. سلاولي صافي عييتي؟ صافي. عرفتي شحال د الطريق ضربنا ولا شحال كاع؟ شي كيلومتر. ها كيلومتر قال. ودابا حنا ماشيين عند السيد، ولكن بارا زهر واش نلقاوها في الدار ولا ما نلقاوهاش. هاد التشحيطات هاد النهار ما عمرني ننساها، يعني بحال اللي دايرينها مفاجاة. ان شاء الله يعني الاسم ديال اليوتيوبرز المشهور غنخليوها لكم مفاجاة. اييه يعني واحد الانسان طيب الله يعمرها سلعه، ولكن ما يقدرش ما يستقبلناش، يعني ضروري غادي يستقبلنا ان شاء الله بشهادة الله تعالى. الله باذن الله نطلب الله يكون عا في الدار، ما هو ما عنده علاش ما يستقبلناش، بالعكس هادشي اللي كاين. ها انتم اخوتي هذه فرينه، هذه القمح عفوا، دي القمح، السبول ديال القمح. كاين القمح وكاين فرينه وكاين الشعير. بالنسبة للشعير هو هذا الشعير، البلبوله والكسيبه العالف، يعني ما يتكاش. كانوا الناس ديالنا الاجداد ديالنا شحال هذه كانوا ياكلوه، ولكن حنا لا، ناكلو فقط القمح وفرينه. هذا العام الخير موجود، اللهم بارك. اش غادي نقول لكم اخوتي، اللي خافنا منه طحنا فيه. شو شحال من كيلومتر ضربنا على الرجل ملي جينا لقيناه باقي مع الوالدين معيد. ايوا ما فيها بس، كل خيره فيها خير، ياك السي عادل؟ أييه. مشينا عند السي اللي عنده القناة في اليوتيوب، يعني خلوها مفاجأة. YouTubers، ما نقولش السميه. ما غاديش نقول السميه. مشينا عنده، جبرنا غير ولادو الدراري، الله يعمر السلعه، واستقبلنا زعما يعني واحد الاستقبال زوين تبارك الله. يعني الوالد ديالهم الوالدين مشاو عند العائله، عند الوالدين، يعني باقي ما جاوش. باقيين ما جاوش. ها. فهمت، يعني هادشي اللي كاين اخوتي. واخا ضربنا هاد المسافة ماشي مشكل، حنا شاركنا منا معكم رياضه، المسيرة. منا شاركنا مع المشاهدين، منا كلشي. ايوا نطلبوا الله تعالى يكون عندنا حظ موفق في المسيرة القادمة ان شاء الله، وفي مرة أخرى المرة ان شاء الله الجاية. نرجعوا عنده ان شاء الله ونستقبلوه وهذا ونفطروا ونتعاودوا على خاطرنا ونشاركوا معكم كلشي اخوتي. ان شاء الله. يلا السلام عليكم. النعناع الريحة ديالها ضرب للوالد. قطعت لي عبد العالي، طلع انت. مقطع لي لك انت، طلع. 3 ساعات تلعب بها قياس المسخون. مسخون باش ما يقبش شي. خلي الماء. ها. كيطلق السبوله، قريعه الزيت فيها النص، فيها تما وقع خضراء اذا تكمل. سبحان الله العظيم. إيه، بقى هيدا تقول تلقى العروق هي في المسخون، واخا يبردوا ابقى هيدا. يعني في الاول حطيته في المسخون. سيدي ما طلعش في المسخون بزاف، طالعه في الاحتراق ديالها. خلي على النص. قيل عارف اذا قد في المسخون. سبحان الله العظيم. اكم ليكم في المسخون احترقوا والباقي اخرى بقى هيدا كانها مغروسه في الماء. اول مرة نسمع. وجربوا وشو جربوا. والله لا اول مرة نسمع، عرفت نقيل الماء بارد. لا قيل الماء طايب طايب. الماء بارد تهرى كله. يعني كاتبيها. تبقى راه شحال ما بغيت اذا تكون خضراء. ولكن واعرة الصراحة، النعناع حمراء ما كاينش يخسر. قل له قل على الله يرحم الوالدة. الله يرحم الغراس. الله يرحم الوالدة ويرحم الغراس، يشد له الصحيحة. راك يلا شي سي. ها البلدي ها. قرع بلديه مسكينه تبارك الله، اللهم بارك. شوف شوف. يا ما شاء الله، يا ما شاء الله. صراحة ما كاين شي حاجة بلديه. ها هي. تبارك الله الخير. صافي. يلا زيد. لا. هذاك الخيار. زعما الجوان كله خيار. عندنا حمراء عبد العالي. طباخ يا وليدي طباخ، شي حاجة classe. دابا نبقى نمشي نعمل سيدي. فين كاينه في النواله؟ والله الا احسن حاجة وهي الحاجة طبيعية، يعني شي حاجة زوينة زوينة. هاي هذه مقطعه من العرس راسي وانا كناكلها هكا، والله الا زوينة والله. عرفتي شي على كاس كيجي بها كي داير، والله الا كيحمق. تجي في العشية. خليكم معنا باش نقطعوا النعناع. يعني ضروري الانسان خاصو يقطع النعناع بالموس، يعني ما يقطعش هكا، لا باش كتخلط. الطريقة كي دايرة، شوف. يعني باش كتخلط، الا قلعتها ما خدامش هادشي. باش كتبقى معوضه، باش كتطلع عاوتاني تخلف. هذه النعناع الحمراء. النعناع ال première. الله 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 على ريحه. با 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 ريحه عجيبة عجيبة. والله يرحم الوالدين اللي غرسها النعناع، الله يرحم الوالدين اللي غرسها النعناع. شوف النوع، شوف الناس اللي عايشين في البادية وما يلقوش النعناع والخضره والمسائل. والله ما نعرف عايشين في البادية والله العظيم. الانسان علاش ما تلقيش النعناع وتلقي الجعده وتلقي الخضرة نعم سيدي وتبرع مع راسك. الماء موجود، الماء ها هو تبارك الله موجود. روي النعناع وروي الخضرة وعيش وتبرع، كل حاجة بعدا طبيعية. تمشي للسوق تجبر لا علاقة الخضرة، لا علاقة، ما عرفتش باش مرويه وما طيباش مزيان. اصحاب السادة شنو نعمو عبد الرحمن؟ هي الفلفله باقا صغيرة. مطيشه بقى خضراء. عقلك العايل، من عقلك وليدي الله يرضى عليك. هاي مطيشه تبارك الله، لكن بقى خضراء، بقى ما طابت. هذا فلفل بلدي ياك؟ شوف فلفل بلدي مسكين الله كيفاش، شوف ما خاسر عليه والو، جا غرصور وها هو شوف واجد طبيعي. شحال واحد عنده الماء وعنده كل شيء وما كيغرش، ما عرفش علاش. شو ذيك الفلاحة تكون هواية. شوف تبارك الله. نعم شوف الخير، عرفتي شي شحال لذيذ هذا ولا؟ والله ما تشبع منه. شوف يا ما شاء الله يا ما شاء الله يا ما شاء الله. شوف هذا اللون ديالو مبدل مسكين الله. شوف الاصفر كاين حاجة بلديه كنعطي له النور على الوجه. شوف الفلفل كيشرق، شوف ما خاسر عليه والو. الله شوف اللهم بارك. شوف باقي صغير، عاد صغير ولا شي كاين. شحال د ولاد عندها؟ واحدة، ها جوج، ها ثلاثة، ها اربعة، خمسة عندها تبارك الله. كاين نوع واحد اخر عاود صغير. ها هي شوف. نعم مطيش سبحان الله العظيم. انت ما كتقطع الخيار. جاني الجوع. خيار بلدي. بلدي ضروري. باقي هنايا كان صغير. ها الفلفله. ها خير. فيه الخير ولكن باقي صغير. عاود يجيب لي ياكل ما يجيبوش معاه مقلوب. غير الخير تبارك الله. طبيعي. باقي كان صغير. ايد عبد الرحمن ما حارشين. ها؟ حارشين. حليسة. ها؟ حليسة. ايوا محمد. حليسة لغن. ما بقاش. هذا باقي صغير. شنو يقطر ولا؟ وقف تما. شنو السي عادل جبت نعناع صافي؟ والله الا النعناع الا واعر اخوتي وحق الله. صراحة حمراء الكاس ديالها كيطلع زوين. مشحر. زوين زوين بزاف. خصوصا في القيله. والله الا مشينا عند واحد السيد مسكين الله يعمرها سلعه، الله يخليه لولادو، والله الا عطانا مسكين النعناع تبارك الله يا ربي الخير. الخضرة عنده الخير موجود. شوف ننصح اي واحد يدير الخضرة النعناع مسائل حاجة طبيعية، والله ما كاين بحالها بالله. احسن حاجة هي حاجة طبيعية.